السلام عليكم خوتي، اليوم proposer عليكم les baillons modèle جديد. هذا الموديل من منتوجات اثاث ثقة. اليوم خلقنا لكم موديل جديد. هذا الموديل خوتي هاو كيفاش خدمناه، حاجة من نوع رفيع bois hêtre. درنا له خوتي، درنا له هنا فيه porte، حاجة في ال plan. درنا له quatre tiroirs coulissants، زدنا له هنايا deux portes، وعندك هنا une porte. المهم هنا واش نقول لكم خاوتي، هذا فيه quatre portes وفيه quatre tiroirs وكاع bois hêtre. خاوتي نزيدو ن proposer لكم bâillon modèle ثانيك جديد، هاولي ثانيك bois hêtre. درنا فيه quatre tiroirs، quatre 4 بيبان، وزدنا له tiroir. النساء الجزائريين هذا واش يحبوا، تلفت لك خيرك يلا هنا عندك مغاربك صوالحك la finition. خاوتي ما نحكيلكمش، حاجة من نوع رفيع. خاوتي نزيد ن proposer لكم هذا ال bâillon. هذا ال bâillon في 1.60 متر، هذا موديل جديد. وحنا خاوتي في اثاث ثقة toujours ن baser يو على la finition، حاجة من نوع الرفيع. الزيت تاعو بلا ciseaux، خدمناه هنايا، درنا له 3 portes، plus tiroir glissant. خاوتي تبي راني نوريكم la chantilly تاعو. هاي la chantilly تاعو خاوتي، ثاني حاجة من نوع رفيع، وزدنا له زوج بيبان لتحت. وخاوتي la finition هايديكم، اثاث ثقة toujours ت baser على la finition. خاوتي حنا ماذا بينا اللي يدي يفرح، واللي يفرح ماذا بينا يعاود يولي toujours محل اثاث ثقة. خاوتي تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. ثقة تخدم 24 ساعة على 24 ساعة. سلام.